السلام عليكم. العملية بسيطة وبكل هدوء. أنا مش هقول لك ما تاكلش وما تشربش وما تعياش وما تموتش طالما أنت مش مآمن بوجود ربنا. لا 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 لا، أنا هطلب منك حاجة واحدة بس، لو عملها أي واحد كافر أنا هكون أول واحد كافر معاه. ربنا سبحانه وتعالى بيقول في القرآن إن أنت مش معترف بيه. هل تعلم له سميا؟ يعني تعرف حد مسمي نفسه الله أو حد يطلق على نفسه الاسم ده؟ يعني محدش هيسمي نفسه كده. لو أطلقت أي واحد كافر على نفسك الله أو على ابنك اسم الله أو على أي حد حتى بتمتلكه على سبيل السخرية، أنا هكون أول واحد معاك. بكررها تاني أهو. لو أطلقت على نفسك أو على ابنك أو على أي شيء بتمتلكه اسم الله ولو على سبيل السخرية، قدرت تسمي نفسك كدهوت، أنا هكون أول واحد معاك كافر. أهو تحدي، والتحدي موجود زي ما ربنا سبحانه وتعالى نزل إن أبو لهب هيموت كافر ومات كافر. الحاجة هي والعملية هي بسيطة جدا، صح؟ مش محتاجة. بص، الله، لا إله إلا الله، كلمتين الوحيد اللي بيتنطقوا باللسان، الألف واللام والهاء. الجملة والكلمة الوحيدة اللي بيتنطقوا باللسان في كل لغات العالم، وآخر حاجة بتموت أو من آخر الأعضاء هو اللسان. عشان لو الروح بتطلع منك من رحمة الله اللي أنت مش معترف بيه إنه يرحمك، تقول واحدة منهم فيرحمك. العملية بسيطة، بسيطة وسهلة جدا. سمي نفسك بس الله أو ابنك أو أي شيء بتمتلكه ولو على سبيل السخرية. تقدر، هكون أول واحد معاك. بس أنا بقول لك استحالة، مش هيحصل، ومحدش هيقدر ولا حد هيجرؤ، لأن القايل هو ربنا سبحانه وتعالى أو الله اللي أنتم ما بتأمنوش بوجوده. انتهى.